بصحة أصدقائي بالسعودية للسما. مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ معكم زفالوسا. هذا الفيديو عمله لهني أصدقائي السعوديين باليوم الوطني 90. أصدقائي السعوديين مسيطرين عندي بالقناة، أكثر من 50% من مشتركين قناتي أصدقائي من السعودية. بس تذكروا دائما هو don't drink and drive، لا تسوق وانت تحت تاثير الكحول، ولا تشتغل بآلات وانت تحت تاثير الكحول، حتى باليوم الوطني لا تسوق وانت تحت تاثير الكحول. نبلش بالفيديو. okay اصدقائي، مثل ما شايفين عامل اللون اخضر. اشتريت هذا القماش خصوصي، لون العلم السعودي، وحطيت هي، ومراعاة لقدسية الكلام لاصدقائي المسلمين شلت الكتابة اللي على العلم وكتبت السعودية احتراما لكم اصدقائي. وجبت كمان كل شيء اخضر، البيرة اللي لونها خضراء، وعملت كمان شغلة مشان يصير معنا رقم 90. شو هي؟ ويسكي 40% كحول، فودكا 40% كحول، صاروا 80، بيرة 5% صاروا 85، وكمان هي بيرة 5% صاروا 90، 90. واليوم الوطني هو 90. فبتمنى لكم يوم وطني أو عيد سعيد جدا يا أصدقائي. نفتح الأناني على شرف أصدقائي السعوديين. نبلش أصدقائي بالويسكي. ثلج. بصحتكم أصدقائي. ونروح على الفودكا. ثلج وشوية فودكا. الفودكا مشروب لاذع. بصحتكم أصدقائي. نروح على البيرة وخليها تفور. بصحة أصدقائي بالسعودية للسما. بصحة أصدقائي الرائعين. بحبكم أصدقائي، بتمنى لكم دائما شراب لذيذ ومزاج عالي.